مرحبا جميعا، أنا دكتور مازن فقيه مع أورينتال فيلاتلست، واليوم نحن بميم ميوزيوم متحف المعادن. ومعنا مستر سليم إدي، ورح يحكينا شوي عن المتحف ورح يحكينا شوي عن المعادن والاكتشافات اللي انعملت حول العالم. مستر إدي، السؤال الأول هو شو هو المتحف بالضبط للي ما بيعرفوا هذا المتحف؟ هذا المتحف ناجم قبل كل شيء عن هواية. أنا تكويني علمي، كنت مهندس كيماوي. علمونا أكيد كيف تتكون مادة الجماد. مادة الجماد على سطح الأرض تتكون من شيء اسمه المعدنيات. معدنيات كلمة العربية اللي اعتمدناها مشان تنعرب شيء اسمه مينرال بالإنجليزي أو بالفرنساوي. في تقريبا 5000 معدنية بيكونوا كل مادة الجماد، يعني شو ما في حجر وجبال ومعادن وإلى آخره، كلها مكونة من تقريبا 5000 معدنية. هالمعدنيات في 3 شائعين كتير. وحدة اسمها كوارتز بالإنجليزي، اسمها مارو بالعربي، اللي هي مكون الرمل، اللي كمان بيستعملوها مشان يصنعوا الإزاز وإلى آخره. في معدنية تانية شائعة كتير بلبنان اسمها الكالسايت، كالسيوم كربونات، اللي هي مكون الحجر الكلسي. وفي معدنية ثالثة الناس كل يوم بياكلوها، اللي هي صوديوم كلورايد يعني الملح. هلا يلي بيميز هالمعدنيات انها مكونة من شيء اسمه بلورات. البلورات كريستالز بالإنجليزي، أشكال هندسية تامة، مكعبات، مسدسات إلى آخره. وأنا هيدا اللي فتني بقى، بلشت جمعهم ومن شيء تقريبا أكثر من 20 سنة. وست 2004 كنت اتذكر الله يرحمها ستي كانت ضلت تقول لي يا تيتا ما بعمره حدا اخذ شيء معه، هول ما رح ياخذون معي. بقى قلت انا خلينا نحولهم لمتحف ونتقاسمهم مع الناس، وهيك صار المتحف. المتحف فتحناه سنة 2013، يعني صار له تقريبا 9 سنين، وعم نزيد شوي شوي. بدأنا بقسم المعدنيات، صار عندنا تقريبا 2200 قطعة من 75 بلد بالعالم. وفتحنا من 5 سنين قسم تاني مخصص للإحافة باليونتولوجي، يعني علم الأحافير الفوسيلز بلبنان. لأنه بلبنان ما عندنا معدنيات حلوة، ولكن عندنا من أحلى الأحافير المعروفة للحقبة اللي بين 90 و 100 مليون سنة بقى. وهلأ عم نفكر بقسم ثالث. شو السبب يلي بلبنان ما في معدنيات؟ لبنان من 100 مليون سنة كان قعر محيط كبير، كان يمتد من برازيل لليابان. القارة الأفريقية كانت بعدها بالقطب الجنوبي. هلا صار في الانزياحات الجيولوجية قربت القارة الأفريقية من أوروبا، ولا تزال. والدليل على ذلك الزلازل اللي بتهز إيطاليا من وقت لوقت، إيطاليا واليونان إلى آخره، سكرت قسم من هالبحر وكونت البحر الأبيض المتوسط. بالوقت ذاته أبت هيدا القعر اللي أصبح جبال كل المنطقة. يعني هالجبال نحن لبنان كان تحت البحر محل ما أفريقيا حاليا. كيف بيتكون قعر المحيط؟ من الرواسب اللي بتهبط من سطح البحر على كعبه. هالرواسب اللي هي نتيجة تأكل الجبال بالهواء والأرياح إلى آخره، يعني مكونة من بلورات صغيرة كتير اللي بتهبط على سطح على كعب البحر وبتتراصف وبتعطي هالأحجار اللي ما لها شكل معين إلا إذا الواحد طلع فيها بالمجهر. تتكون هالبلورات الكبيرة اللي أنا جمعتها لازم يكون في تاريخ جيولوجي مختلف تماما. صهارة، لافا يعني، براكين، مي سخنة إلى آخره، إشياء اللي ما كانت متوفرة وقت تكون لبنان. ولكن بما أنه لبنان كان قعر محيط، مثل ما سبق وقلت لكم، عندنا من أحلى الأحافير المعروفة، الأحافير البحرية إجمالا، وحتى ديناصورات يعني للحقبة اللي بين 90 و 100 مليون سنة. الله ما بيكملها، يا بتكون المعدنيات حلوة وما في أحافير، يا العكس. هون جربنا نجمع بين الاثنين. في عدة دول حطت المعدنيات على الطوابع اللي لها. دول من معظم دول العالم، حتى دول ما عادت موجودة مثل ألمانيا الشرقية أو يوغوسلافيا، مثل يوغوسلافيا، تشيكوسلوفاكيا. في دول بتحط المعدنيات اللي لها مثلا مثل زيمبابوي، لأنه هن عندهم هيدي المعدنيات. ولكن بالضبط، ولكن في عدة دول بتحط المعدنيات بشكل عام بالرغم من إنه ما عندها هيدي المعدنيات. شو برأيك السبب يلي كل في هالقد طوابع عن المعدنيات بالعالم؟
في جمال بالمعدنيات مش مألوف. الناس بتعرف بالطبيعة جمال تنقول النباتات، جمال الأسماك، جمال الطيور إلى آخره، بس إنه حجرة تكون حلوة شغلة مش مألوفة. وهلأ الناس عم تكتشفها شوي شوي بما انه عم يصير في تنقيب كتير بكل هالمناجم، وصاروا هلا الشغيله يفهموا انه وقت القطعه بتكون حلوه بدل ما يجرشوها ويفوتوها على الفرن يطلعوا منها يستعملوها كركاز، يطلعوا منها الحديد والنحاس وكل هالمعادن اللي بنستعملها بحضارتنا الحديثه، بحطوها على جنب لانه في جماعه مثل حكايتي بيجمعوها. هلا في جمال غريب لأنه جمال ناتج عن هالأشكال الهندسية التامة، مسدسات، مكعبات، زوايا 90 درجة أو 60 درجة أو 120 درجة، كأنه حدا رسمهم، كأنه حدا خرطهم. أولاً. ثانياً في طيف من الألوان ما له مثيل يعني بالطبيعة. إذا تفضلتوا جوا وشفتوا يعني إنه كل ألوان الطيف موجودة، وفي يعني كل النيانس يعني إنه المختلفة. بعدين في لمعان، في شفافية، في يعني إنه أشياء غريبة الناس ما معودت لها، وهلأ شوي شوي عم تدرج أكيد. وحتى في عدة ألوان أنا لاحظت من بعد ما صورنا إنه الكاميرا ما بتلقطهم مزبوط. ليش؟ تقلك ليه؟ لأنه الكاميرات اللي بنستعملها عادة حساسيتها يعني أكيد شو اسمه المجسة جوا لها حساسية على الجلد الأبيض، لأنه أغلبية الناس جلدهم أبيض وبيستعملوا هالمكانات مشان يتصوروا فيها. إذا زحت كتير عن هذا اللون الأبيض بتضيع المكنة، بدك ساعتها تحط فلترز ومدري شو إلى آخره. مثلا الأخضر والأزرق أصعب شيء، يعني الأخضر جوا إذا بدك تصوره بيطلع تقريبا أزرق عندك. أو بدك بروفيشنال ماشينز يعني اللي هي لكل قسم من الطيف تقدر تصور. بس المكانات العادية بعد مرة يعني إنه حساسيتها مركزة على الجلد الأبيض. من فترة قصيرة ليبون بوست أصدروا طابع بريدي بلبنان بقيمة 2000 ليرة عن متحف ميم ضمن سلسلة متاحف لبنان. هي كانت ثلاث طوابع. الطابع يلي هلا رح نفرجيكم عليه بيتضمن وحدة من المعدنيات، وهلا شوي صغيرة بركي منصورها، بس شو فيك تحكينا عن هيدا الطابع بالتحديد؟ كيف اخترتوا أي وحدة تحطوا، وكيف كان البروسيس تقلك هاي بترجع قصة لسنة 2006 وقت بلشت جمع المعدنيات. أنا في معدنية خصوصية فتنتني لأنه شكلها مسدس تام اسمها البيرل. البيرل وقت بيكون صافي 100% عديم اللون، ولكن وقت تجي الشيبة اللي هي الكروميوم، معدن الكروميوم هي وعم تتكون بصير زمرد، يعني زمرد بيرل لونه اخضر من ورا شيبه. وقت الشيبه بتكون الحديد اللي بتجي بتحل محل الالومنيوم اللي هو من مكونات البيرل، بصير اكوامارين، بصير ازرق اكوامارين الى اخره. يعني في عده الوان حسب الشيبه اللي دخلت بالمعدنيه هي وعم تتبلور، هي عم تتكون. هلا صرت جمع بيرل بعدين بصراحه طلعوا من نخير البيرل. بيجي واحد بياع بيبعث لي صور عن هاي القطعة سنة 2006، بتذكر كتير منيح، يعني كانون الأول 2006. الصورة ما كانت منيحة والقطعة ما كانت بعدها منظفة لأنه كلها بعدها شوية وحل ومدري شو. قلت له لا خلص شبعت بيرل. وإذ بيجي واحد هاوي أمريكاني بيشتريها وبيصير يصورها يمين شمال، يعني بكل شيء في استعراضات إلى آخره، وصارت الباز يعني ختت. أنا قلت أنا روحت علي شغلة. جربت 3 سنين استرجع منه، عاد بيعة ما بخبركم يعني انه 10 اضعاف يلي كنت انا وقتها اشتريتها، بس هيدا ضرب يعني غباء من قبلي، وقدرت استرجعها وصارت النجمة هون. بقى اعتمدناها كرمز للمتحف لأن مكونة من تقريبا 50 بلورة مثل باقة زهور، كل بلورة زرقاء والحاضنة تبعيتها بيضة، يعني في تضاد حلو بين الأزرق والأبيض، يعني في إلى جمال غريب عجيب. بقى صارت رمز المتحف. وقت اجوا جماعة ليبون بوست قالوا لنا بدنا نعمل طابع عن الميم،
مشيناهم يمين شمال، شافوها هاي القطعة قالوا بدنا إياها، يعني هاي اللي بدنا نصورها، وهي قصتها. أوكي. والسؤال الأخير هو بالزمانات أنا كنت قاري إنه في معادن كتير بتقرب بعضها بالتركيبة الداخلية اللي لها مثل الياقوت والسافاير. ايه زيت التركيبة اثنيناتهم الألومنيوم. رح أقول لك ولا أبيخ من هيك، أكسيد الألومنيوم، يا ريت ألومنيوم صافي، يعني ألومنيوم وأكسجين. الألومنيوم والأكسجين سوا وقت بيكونوا صافيين بيعطوا معدنية عديمة اللون اللي اسمها كوروندوم بالإنجليزي، كوروند بالعربي. هاي مادة كتير قاسية، تاني أقسى مادة بالطبيعة بعد الألماس. وقت بيكون عديمة اللون ما لها قيمة أبدا. هي وعم تتكون إذا حل شوية كروميوم محل الألومنيوم بتصير ياقوت أحمر. إذا حل محل الألومنيوم نتفة تيتانيوم وحديد بالوقت ذاته بيصير ياقوت أزرق. إذا بس الشيء بالحديد بيصير ياقوت أصفر قيمته أوطى بكتير. يعني هاي الشغله فلسفيا يعني صعب الواحد يصدقها انه الماده وقت تكون نقيه 100% ما لها قيمه ابدا، ولكن وقت بيكون فيها شيبه تطلع اغلى حجر كريم، لانه الياقوت الاحمر اغلى حتى من الماز لانه اندر بكتير. واذا السفير والياقوت الاحمر ذات الشيء، يعني اكسيد الالومنيوم لا اكثر ولا اقل. هون عندكم قطعة ياقوت أحمر بتاخذ العقل من تنزانيا، هون عندكم ياقوت أصفر، وإذا لاحظتوا هول صفر على الأطراف وزرق بالنص، يعني شفتوا شو بعدين صعوبة شطارة الجوهرجي إنه قطعة طبيعية اللي لونها مش متجانس يطلعوا منها أكبر قطعة بلون معين. مثلا هي اللي بالنص على الطرف على الشمال لونها ازرق صريح، على اليمين مشي، يعني على اليمين ما لها قيمه ابدا. هاي عملنا لها وقت الفالنتاين داي. صح. هاي لازم يعملوها على الفالنتاينز طابع من ليبون بوست. ايه مزبوط. عن جد لازم تكون طابع. مستر قديش شكرا كثير للمقابله معنا. اهلا وسهلا فيكم، عيدوها. شكرا كثير، وان شاء الله المتفرجين اللي لنا بيكونوا حبوا هيدي المقابله، وراح نفرجي هلا شوي صغيره عن صور من المعرض. اهلا وسهلا فيكم، شكرا كثير لك. اهلا. مثل ما قلت لكم كنت مهندس كيماوي، بقى هاي الله يرحمه خالي علمني، كان عمري 12 سنه على البيريودك تيبل، بقى هاي عملتها بس تذكار عنه. هون عندكم كل العناصر اللي بتكون كل الماده المعهوده، يعني 88 عنصر. اذا عبالكم تشوفوا مثلا بكل معدنيات المعروضه هون يلي بتحتوي بالوقت على الزيركونيوم، هي يلي بتحتوي بالوقت ذاته على الزيركونيوم والسيليكون اقل، اكيد في اقل. اذا بدكم تطلعوا مثلا على زيركون مكون من زيركونيوم سيليكون اكسجين، هاي التركيبه تبعيته ZrSiO4، وهول عينات معروضه هون بالمتحف، فيكم تكبروها اكيد فيكم. اذا حابين تعرفوا شو استعمالات مثلا زيركونيوم ما اذا شفتوا في مقصات وسكاكين مش معموله من حديد او من معدن، معموله من غدار سيراميك، يا ابيض يا اسود، اللي هو زيركونيوم اوكسيد. انا عملت حادث من 5 سنين، طاروا هول الاثنين الفرق الباكس باني، رجل الحكيم عمل لي اياهم زيركونيوم اوكسيد، ما عجبيني، عم بفكر كسر كل الباقي، يعني ارجع اعمل كل شو اسمه اذا عبالكم مثلا تحملوا تتسلوا بمعدنيه، اكيد شغله ما فيني اسمحها لنفسي، بقى عملناها افتراضيه هون، عملنا محاكاه ثلاثيه الابعاد لكل المعدنيات المعروضه بالمتحف. بقى هون عم جرب شوق الناس بشغله كرهوها عاده بالمدرسه اللي هي الكيمياء، اللي شغله انا حبيتها، حببني اياها الله يرحمه خالي. هاي قطعه جديده ركبناها من شهر. هون عندكم 7 معدنيات سوا نشأوا سوا بباكستان. الزرقاء هذا الصاروخ الازرق اكوامارين، شوفوا كمان شو اسمه المسدس هون، هاي بتتقطع حلي لانه لا شفافه ولا ازرق.
في عندكم هاي اللي لونها شوي بني فاتح، عنبر شوي فاتح، هاي بيسموها توباز. هاي وقت بيكون لونها صريح اكثر كمان بتقطع حلو التوباز. الابيض اسمه اورتوكليز. اورتوكليز هاي الماده اللي بيعملوا فيها الغدار، بورسلين ولا الى اخره. هون يلي رماديه كوارتز، يعني انه كيف طلعوا مثل بقة زهور هيك كلهم سوا. هذا الاستعراض المنهجي. يعني هون شفنا انه في 9 اصناف. الفكره انه نعطي نفرجي قد ما فينا من المعدنيات لكل صنف. هذا صنف الخلائق. الخلائق يعني النيتيفز، يعني العناصر اللي بتطلع لحالها بالطبيعه غير متآلفه مع عناصر غيرها. هذا الكبريت مثلا هون الاصفر، هذا اكيد بغنى عن تعريف عنه، هذا الذهب. هون عندكم هيدا نيزك هبط بالصين بالقرن السادس عشر، مكون من حديد تقريبا 93% حديد و7% نيكل، معمول ربنا عليم وين، هبط على الصين، ويعني نوع من الستينلس ستيل لانه ما بيصدق. هون عندكم السلفايد الصنف الثاني، يعني كبريت متآلف مع شيء ثاني. شوفوا هون مثلا هذا البايرايت، يعني الواحد صعب يصدق انه فيها الكمال بالطبيعه. شوفي هاي مبينه مثل الكعبه هون، شفتوا؟ هول تكونوا تحديدا هذا الرف تكونوا من 130 مليون سنه بيلي اليوم اسمه الاندلس. هون مثلا عندكم المعدنيه اللي عاده الهواة بفضلوها اللي بسموها فلورايد. فلورايد يعني كالسيوم فلورايد، فلوراين وكالسيوم. هاي وقت تكون صافيه 100% عديمه اللون، مثل اللي اشعينا هون اللي مبقى هاي الكالسايت، حجره الكالسايت البيضاء. ولكن اغلبيه الوقت بيجوا شوايب بيحلوا محل الكالسيوم بكميات ضئيله وبيعطوا كل هالملونه هاي. هون وراكم مثلا من هون لهون تكونوا هون يلي اسمه اليوم ولايه إيلينوي بامريكا، بالاتحاد الولايات المتحده الامريكانيه، من 200 مليون سنه. هون تكونوا من 200 مليون سنه. وهذا اكسيد الحديد بيسموه شزنج بالعربي، بيسموه كمان حجر الدم ايماتايت، اللي هو الركاز الاساسي تبع الحديد. بس هون كمان شوفوا عليهم هون بدل ما يجرشون، لانه في تقريبا مئات ملايين اطنان من هول بيطلعوهم من الارض كل سنه، بس ما له شكل معين. هون مثلا هي نشأت بالصين. اذا لاحظتوا كل بلوره بشكل مسدس وراسها في عندكم مثلث متساوي الزوايا كلهم، هاي وهاي وهاي. هاي تحديدا اشتريتها لانه هول الجيوب اللي كلها اميثيس فيه وين ما كان. بس هاي نشأت، يعني بدكم تتخيلوا مي سخنه مشبعه كالسيوم كربونات، اجت مثل نش يعني من تحت ورسبت. هاي وقت شفتها هاي انصدمت لانه مبينه مثل مزارات العذراء على مداخل الضيعه بلبنان. ايه مظبوط. والا هيك ما كنت جبتها يعني اكزاكتلي دغري لقطتنا شكلها. فوسفات الحديد هون اللي قاشعينه هون هالقشره هاي احفور الديناصور. عظام الديناصور فيهم فوسفورس. المي السخنه اجت حللت هالعظام وخلطتهم بالحديد اللي جاي من الرمل، يعني من شو اسمه، وعملت فوسفات الحديد. بس من باكستان، توباز من بورما، توباز من الصين، بيبعدوا الاف الكيلومترات عن بعض، ولكن شو بتلاحظوا انه الزوايا زيتها. لاحظتي؟ شط بزيتها. ليه؟ لانه بعد مره زيت الاسباب رح تعطي زيت النتائج. ان كان عم تعملي كومه البرقان هون او بالشام او باريس رح تطلع دائما زيتها. هون زيت الشيء. هول فوق طبيعيين. هول جايين من اخر معمل ربنا بروسيا، بيسمون ستورولايت. ستورولايت من اليوناني ستافروس يعني الصليب، وليتوس يعني الحجر، يعني الحجر بشكل صليب، لانه دائما متوأمين يا بشكل صليب يوناني 90 درجه، يا بشكل صليب سانت اندروز 120 درجه، يا اثنين سوا. هون عندكم الماده الشائعه اكثر شيء اللي هي المرو، كوارتز. ايه الكوارتز له اسم بالعربي اللي هو مرو، واللي هو مصدر اسامي عربيه قديمه كثير، مروان ومروه، يعني صلب مثل مرو. هاي تحديدا قصتها مرتبطه بهذا المتحف. شفتوا هاي مبينه مثل ستيم بوت، عندكم الدخون هون وعندكم الدخون تورمالين، الجسم كوارتز، وعندكم هون البايت يعني 3 مينرالز، 3 معدنيات. وقت اجتني فكره المتحف سنه 2004 رحت شفته الله يرحمه بير روني شاموسي اللي كان مدير قبل مدير تبع هاي الجامعه.
قلت له انا عم جمع كل هالمعدنيات، انا شي يوم رح اتحول كمان لمعدنيه، بقى بفضل انه اعمل متحف عن شو اسمه تا الناس كلها يعني اتقاسم هالجمال مع كل الناس. بطلع هاي من علبتها، يطلع فيه بيقول لي هيك بيطلع بالطبيعه؟ قلت له ايه. بيترك على الطاوله هيك بيفتح تصميم كبير. هون كان في جوره، ما كانوا بعد معمرين هذا الحرم الجديد. بيقول لي ليك هذا الحرم الجديد اللي عم نعمره فيه 3 بنايات عندي 1300 متر مربع، محتار شو بدي اعمل فيهم، خذهم اعمل بدك اياه فيهم. 3 دقائق المقابله معه. وهي من ورا هاي خوتتني وقت شفتها. عندكم 53 كيلو، هالقطعه اكتشفوها بباكستان من سنتين. الماده البيضاء هي الاورتوكليز اللي سبق شفناها عدة مرات اللي بيعملوا فيها الغدار. الماده الرماديه كوارتز مرو. الماده اللي هيك بشكل دعابيل ميكا. فوق منها عندكم رشه شيء اسمه بجاده بالعربي اسمه جارنت بالانجليزي. الجارنت اللي بيكون شفاف بيعملوا منه كمان حلي. واخر شيء عندكم هالبلورات المسدسه اللي هي اكوامارين. بلورات الماظ مش محكوكين. وهيدا هون اخر قصه. هون عرضنا المعدنيات حسب بلدان المنشأ. بقى عندكم استراليا هون، عندكم برازيل هون. شوفوا القطعه هاي، هالقطعه جبتها من 6 شهور. انا خوتتني لانه عندكم 60 بلوره تورمالين. التورمالين راسها مروس واخضر وكعبه احمر ومسطح كلهم. شيء غريب.